روبرتو كارلوس المصوب والنفاذة في التصويب. يتقدم روبرتو كارلوس، لا تصويب من جونينو. رونالدينو بذكريات 2002 مع ديفيد سيمن للمنتخب الانجليزي. رونالدينو في القائم الثاني. رونالدو يعلق في الفضاء ولكن ليست هناك ترجيح. زين الدين زيدان، نيلسون ديدا وتصويب على طول لكن من فرانك ريبيري. ماكيليلي يوزع تيري اونري وتيري غريبة جدا. تيري يحاول ان يكون غدار بالدفاع البرازيلي. ليس هناك تسلل. فلورون مالودا هجوم اختيار المنتخب الفرنسي وروبرتو كارلوس قبل فرانك ريبيري. تيري اونري، زين الدين زيدان، كرة خطيرة ورأسية ممتازة من فلورون مالودا في القائم الأول. يا سلام، وكرة لباتريك فييرا، وفييرا والورقة الزرقاء. اللي كارد وجوان أمامنا. لن يلعب المباراة القادمة في حالة تقدم المنتخب البرازيلي. نيلسون ديدا يوجه الجدال. خطيرة ولا على الدفاع البرازيلي. اونري صوب ولمسة يد هذه المرة قريبة جدا. هذه المرة قد تكون بطريقة ضربة جزاء. وجه لوجه مع نيلسون ديدا. زيدان والدفاع. الطويلة والجول لكن التسلل. معركة رهيبة في وسط الميدان يقودها المايسترو الفنان. الشيء من مأتاه لا يستغرب. رونالدو يتابع انجازات ابداعات لاعب ستفتقده الملاعب العالمية بعد الاعتزال الطولي القادم. باتريك فييرا في متابعة لزين الدين زيدان، وكورة وجول. جول تيري اونري. تيري 36 هدف لنجم الكرة الفرنسية. كرة من زمن آخر. رايموند دومينيك لا يصدق نفسه. قلنا مشاهدينا الكرام وأن المنتخب البرازيلي أمامه منتخب عملاق. شوف كرة بالمليمتر يا حبيبي، بالمليمتر ما يكون واحد ضد واحد. أمامه لوشو، كرة بالحجم الطبيعي للمنتخب البرازيلي. صوب أدريانو والكرة بضربة مرمى. رونالدو والمخالفة. هذه المخالفة والورقة الصفراء لليام تيرام. رونالدينو أشتم التعديل. رونالدينو قريبة جدا. هجوم كتير. زيدان والتصويب والحارس نيلسون ديدا وفابيان بارديز. وفي هذه اللحظات بالذات مشاهدينا الكرام يعلن الحكم لويس ميدينا عن تأهل المنتخب الفرنسي إلى الدور نصف النهائي لمواجهة المنتخب البرتغالي يوم الأربعاء 5 يوليو على الساعة 9 بالتوقيت الألماني في ملعب الأليانز أرينا بمدينة ميونخ، بينما ألمانيا إيطاليا يوم الثلاثاء 4 يوليو على الساعة 9 بالفيسبال ستاديوم بمدينة دورتموند. ألف مبروك للكرة الفرنسية. هارد لاك لعشاق الكرة البرازيلية. أجمل تحيات محدثكم من أوفق نيف، وإلى اللقاء في مواعيد رياضية لاحقة إن شاء الله.